بسم الله، الله أكبر ولله الحمد. اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك وتبعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي شرفك وعزمك، والحمد لله الذي بعث محمد نبيا وجعل علي إماما. اللهم أحد له خيار خلقك وجانبه شرار خلقك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرات حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فأغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وعليك خاصمت وبك حاكمت، فأغفر لي ما قدمت وما أخرت وأسررت وأعلنت وما أنت عالم به مني، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والحرم والعذاب الكبر. اللهم آت نفسي تقواها وزكاها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار ومن عذاب النار، وأعوذ بك من فتنة القبر، وأعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة الغني، وأعوذ بك من فتنة الفقر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال دائما وأبدا، لا إله إلا الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمته أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، وعجل الحياة زيادة لي في كل خير، وعجل الموت راحة لي من كل شر. أعوذ بالله من جحد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء والشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفاكهة ومواقف الخزي في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرات حسنة وقنا عذاب النار. ادخل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، يا أول الأولين يا آخر الآخرين، يا ذو القوة المتين، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين.